السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو اللي غتشوفوا فيه جميع انواع الصالونات اللي فيهم الالوان ملكيه. كاين شريحة كبيرة من الناس تتعشق هذا اللون الملكي، ولكن تتحير في اشنو هما les accessoires اللي تتقدر ترافق مع هاد الالوان الملكيه، سواء بالنسبة للصالون المغربي او بالنسبة للصالون الاوروبي. في هذا الفيديو جمعت لكم كاع الصالونات اللي خدمنا اللي فيهم الوان ملكيه، وسواء les canapés سواء الصالون المغربي. وغادي تشوفوا معايا ان شاء الله شنو هما les accessoires بالنسبة للفوطويات اللي تيترافقوا مع les canapés اللي تيكون فيهم الوان ملكيه، شنو هما يا ال petits coussins، اللون ديال الثوب ديال ال petits coussins اللي تنقدروا نرافقوا مع هاد الالوان الملكيه، شنو هما التويبات ديال les cales dos، اللوينات ديال الريدوات، اللوينات ديال les tapis، حتى اللون ديال le mur ديال الحيط، يعني اللون ديال الصباغه ديال الحيط، يعني كلشي غتشوفوه معايا في هذا الفيديو. ويلا فرجه ممتعة، وتنتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو، وشكرا على الناس اللي تيشجعوني، وتنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم. يا كثير اليتيم ابشر غنيالا جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والله يا كثير اليتيم ابشر هنيالا جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والاجر في الدنيا في الصحة وعياله، مبدأنا خير للغير في الخير بنتسابق، كله لوجه الله يكسبنا مش فارق. يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم، أنفقني يا ربي زمان واليوم أنا ليهم. يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم، أنفقني يا ربي زهيا كفر اليتيم ابشر غنيالا جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والله يا كفر اليتيم ابشر هنيالا جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والأجر في الدنيا في الصحة وعياله، مبدأنا خير للغير في الخير بنتسابق، كله لوجه الله يكسبنا مش فارق. يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم، أنفقني يا ربي زمان واليوم أنا ليهم. يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم، أنفقني يا ربي زهيا كفر اليتيم ابشر غنيالا جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والله يا كفر اليتيم ابشر هنيالا جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والأجر في الدنيا في الصحة وعياله، مبدأنا خير للغير في الخير بنتسابق، كله لوجه الله يكسبنا مش فارق. يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم، أنفقني يا ربي زمان واليوم أنا ليهم. يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم، أنفقني يا ربي زهيا كفر اليتيم ابشر غنيالا جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والله يا كفر اليتيم ابشر هنيالا جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والأجر في الدنيا في الصحة وعياله، مبدأنا خير للغير في الخير بنتسابق، كله لوجه الله يكسبنا مش فارق. يوم القيامة. أنفقني يا ربي زمان واليوم أنا ليهم، يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم. أنفقني يا ربي زمان يا كفر اليتيم أبشر غنيالا، جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والله يا كفل اليتيم أبشر هنيالا، جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والأجر في الدنيا في الصحة وعياله، مبدأنا خير للغير في الخير بنتسابق، كله لوجه الله يكسبنا مش فارق. يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم، أنفقني يا ربي زمان واليوم أنا ليهم، يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم. أنفقني يا ربي زمان يا كفر اليتيم أبشر غنيالا، جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والله يا كفل اليتيم أبشر هنيالا، جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والأجر في الدنيا في الصحة وعياله، مبدأنا خير للغير في الخير بنتسابق، كله لوجه الله يكسبنا مش فارق. يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم، أنفقني يا ربي زمان واليوم أنا ليهم، يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم. أنفقني يا ربي زمان يا كفر اليتيم أبشر غنيالا، جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والله يا كفل اليتيم أبشر هنيالا، جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والأجر في الدنيا في الصحة وعياله، مبدأنا خير للغير في الخير بنتسابق، كله لوجه الله يكسبنا مش فارق. يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم، أنفقني يا ربي زمان واليوم أنا ليهم، يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم. أنفقني يا ربي زمان يا كفر اليتيم أبشر غنيالا، جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والله يا كفل اليتيم أبشر هنيالا، جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والأجر في الدنيا في الصحة وعياله، مبدأنا خير للغير في الخير بنتسابق، كله لوجه.